السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا إخواني الكرام في هذا العدد من صحتك بين يديك. اليوم إخواني الكرام جبنا لكم وصفة لمعالجة آلام الصدر أو السعال أو الحساسية بشكل عام. والآن إخواني سوف نتكلم عن هذه الوصفة. هذه الوصفة تحتوي على زنجبيل مطحون كما ترون في الصورة، والقليل من زراعة البصل. زراعة البصل موجودة عند بائع الأعشاب أو العطار. وكما ترون إخواني دبس التمر وهو عسل التمر. ومن ليس لديه عسل التمر يمكنه استعمال عسل النحل وليس شيئا آخر. نقوم بوضع زريعة البصل في كوب كما ترون، ثم نضيف إليه الزنجبيل، ثم نضيف إليه العسل، ونخلط المكونات كما ترون هنا. نخلطهم جميعا مع بعض. وإخواني يمكن أن نستعمل هذه الوصفة قبل النوم، ملعقة قبل النوم وملعقة عند النهوض من النوم. يجب أن لا تكون قد أكلت شيئا